السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكثر الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم في اليوم الجمعة المباركة. قلت لكم في الفيديو السابق إن بتكون هناك في أحداث قوية للتوكن شيبا إينو. فعلا صار هناك في أحداث قوية جدا للتوكن شيبا إينو، وأيضا يوجد هناك حدث أنا صراحة ما كنت متوقع إنه بتكون في ذا السنة. كنت توقعت بتكون في السنة الجاية مع فصل توكن شيبا إينو من منصة الإيثيريوم، لكن مثل ما قلت لكم إن هذا توكن العجائب، والمتطورين خارقين كل معنى من كلمة. في ذا الفيديو إن شاء الله سوف نلقي آخر أخبار للتوكن شيبا إينو، وأخبار تعزيزية وقوية جدا للتوكن شيبا إينو. تنقلوا في المحتوى من التحليل والتحليل الشخصي من هدف تعليم وتثقيف لا أكثر ولا أقل. بسم الله الرحمن الرحيم. نلقي نظرة الآن عن سوق العملات الرقمية. لاحظوا أن الآن البيتكوين 62,000. طبعا قمت بشرح التحليل الفني للبيتكوين. لازلنا الآن في دورة تصاعدية. إذا قلنا نظرة الآن أكثر عن التوكن شيبا إينو، لاحظوا أن الآن توكن شيبا إينو تركز في مركز 20. وإذا قلنا نظرة أكثر خلال 24 ساعة كان هناك فيلم في حالة تزايد، وهذا شيء ممتاز جدا. لاحظوا أنها تقريبا 1 مليار دولار، لكن ترند الآن في حالة البيرش. ليس هناك أي داعي للقلق دائما أن البيتكوين في حالة صعود، وأيضا الأخبار الإيجابية والقوية للتوكن شيبا إينو. طبعا إذا لقينا نظرة عن الرسمة للتوكن شيبا إينو، نفس الرسم السابق. طبعا الآن ما في أي تحديث له. إذا حابين تعرفون عن تفاصيل أكثر عن الحركة السعرية للشيبا إينو، راجعوا الفيديو السابق وتكلمت عنه بشكل مفصل. طبعا ما حبيت أتكلم الآن في هذا الفيديو عشان ما يطول الفيديو. طبعا خلينا الآن نلقي نظرة عن الشيبا آرمي. طبعا في حالة تزايد 293,000. صار هناك في انضمام أكثر من قبل الجماهير أو من شرايح. لاحظ هناك كل هناك أخبار. لا، ما في هناك أي أخبار حلوة، لكن الآن الخبر هو أنها في حالة تزايد من قبل الجماهير. طبعا خلينا الآن نلقي نظرة عن الأخبار الحلوة والقوية جدا. الخبر الأول هو أن تم تدشين التوكن شيبا إينو على منصة البابليك دوت كوم. طبعا البابليك دوت كوم هي نفس المنصة، لكن مثل ما تقولون انه يصير هناك في مثلا تعليم، يعلمونك كيف تكون مستثمر ناجح، كيف تكون مضارب ناجح. طبعا هذا موقع جدا ممتاز. انا ما كنت اعرفه مع يعني تقريبا اليوم عرفت عن هذا الموقع اسمه public.com. هذا الموقع تلاحظون الان في عملية قصدي في قسم خاص للتعليم، يعلموك الانفستنج، كيف تستثمر، وستوك ماركت، وكل الشغلات اللي مهمة اللي يحاولون ان يطورون المبتدئين في او مبتدئين في المجال الاسهم او مجال العملات الرقمية. طبعا الان صار هناك تم تدشين التوكن شيبا على منصة البابليك دوت كوم. طبعا الخبر الثاني هو ان نلقي نظرة عن
هذا خبر الثاني، هذا خبر جدا مهم. طبعا هذه من medium.com، انه هو المتحدث الرسمي للتوكن شيبا إنو يتكلم عن عملية الحرق. طبعا عملية الحرق الطريقة الثانية تكلمت عنها في الفيديو السابق، انه بتكون في عملية الحرق من حيث عملية الترانزاكشن او من حيث عملية بيع والشراء للتوكن شيبا إنو عن طريق الاي تي ام. طبعا هذا الان اتكلم عنه، هذا قلت لكم انا قاعد احاول ادور عن هذا الموضوع او المقال تتكلم عنه عن هذا الموضوع. طبعا الان حصلت هذه المقالة، طبعا هذا من المتحدث الرسمي للتوكن شيبا إنو، يقول انهم صار هناك في عملية شراكة بينهم ما بين تشينج ناو and ناو بيمنت. يقول انه سوف يكون هناك في عملية حرق 3% من الربح. حلو، ايش معناه؟ معناه انهم لما تصير هناك في عملية البيع او عملية الشراء اكيد بتكون هناك في ربح، اما ربح يكون للشركة والربح يكون من للمطورين. طبعا قلت لكم ان الربح اللي حق المطورين انهم بيعملون عليه بيعملون الحرق على الارباح اللي تجي لهم من قبل الشركة. هذا اللي فهمت منه. طبعا من الخاصية هذا، خاصية عملية البيع والشراء عن طريق الناو بيمنت او عن طريق التشين ناو من شركة التشين ناو مشين بيمنت، انهم معطيهم مميزات اللي الناس حابين يشترون او حابين يعملون البيع. طبعا من الميزات اللي فيهم ان تقدر تشتري تقدر تشتري مثلا من المحلات التجارية الالكترونية مثل اي كوميرس وو كوميرس. يعني مثلا كمثال مثل امازون، طبعا يحددون من هذه الشركة. يعني هذه الشركة تشينج ناو بيمنت عندهم شركات متعاقدين معاهم، من ضمن هالشركات انه مثل شركات الاي كوميرس وواو كوميرس، مثل كمثال الامازون. هذه الميزة الحلوة. الميزة الثانية ان تقدر تعمل مثلا تبرعات خيرية، عندهم شركات او عندهم تعاون مع الجمعيات الخيرية، ممكن انها تقدر تعمل كعملية تبرع للجمعيات الخيرية عن طريق التوكن شيبا إنو. طبعا الميزة الثالثة انك انت مثلا شخص صاحب المؤسسة او صاحب الشركة يقدر يعطي للموظفين كراتب للتوكن شيبا إنو، اي ان رواتبهم ممكن تصير عن طريق عن صرف الراتب عن طريق التوكن شيبا إنو. طبعا هذه جدا يعني شيء قوي جدا. يعني انت الحين يعني تخيل معي ان المدير او صاحب الشركة يعطي راتب للموظفين بالعملات الرقمية، من ضمنهم ان في صلاحية انهم يقدر او صاحب الشركة يقدر يعطي رواتب الموظفين بالعملة التوكن شيبا إنو. طبعا هذا كل الخصائص، هذا كله ميزات موجودة في شركة تشينج ناو and ناو بيمنت. طبعا هذه شيء قوي جدا للتوكن شيبا إنو. يعني تلاحظوا ان اللي صار هناك فيه اقبال كبير من قبل الشركات او من قبل او اصحاب المؤسسات او من قبل اصحاب اللي عندهم متاجر الكترونية للشركة تشين ناو and ناو بيمنت. تخيلوا مقدار صار هناك في عملية تبادل بيع والشراء، تخيل مقدار عملية الحرق اللي بتصير، يعني 3%. يعني كل عملية الترانساكشن او كل عملية البيع او عملية الشراء يصير هناك في عملية حرق تقريبا 3%. يعني هم ناويين يوصلون التوكن شيبا للمستويات عالية جدا جدا.
طبعا هذه خبر جدا حلوة جدا اللي تكلمت عنه في الفيديو السابق، ان الطريقة الثانية للحرق. لكن الان يوجد طريقة ثالثة للحرق، هو انهم يحاولون يسحبون الناس اللي عندهم الدوج يحولونه للتوكن شيبا. طبعا بتقول لي كيف؟ يعني انا الحين كصاحب الدوج ليه ابيع الدوج عشان او اقايض الدوج بالشيبا؟ طبعا الفكرة الذكية اللي ما فيها انهم يقولوا اذا صار هناك في عملية مقايضة بين الدوج او قام الناس بتحويل الدوج الى توكن شيبا، بتصير في هناك عملية الحرق 3%. يعني لاحظوا كيف الذكاء تبع المطورين. حلو. يقول لك اذا انت عملت مقايضة او استبدال توكن عملة الدوج الى توكن شيبا في منصة تشين ناو، او عفوا في شركة التشين ناو، ايوه تشين ناو هذه، انا تشين ناو عندهم مثل منصة، في ذيك الساعة انهم يقدروا يعملون حرق 3% للتوكن شيبا اينو. معناها الان يوجد عندهم طريقة ثالثة للحرق التوكن شيبا اينو. طبعا هذا تخيلوا ايش بتصير في جماعة الدوج. طبعا تلاحظون ان الدوج كله ماشى منه مع الحوت ايلون ماسك، لكن شيبا اينو ما في الى الان اي حوت قام بالعناية لتوكن شيبا اينو او قام بدعم للتوكن شيبا اينو. لكن مع ذلك صار هناك في عملية صعود قوي جدا للتوكن شيبا اينو. يعني تخيلوا ان افراد جماهير شيبا اينو صامدين، والى الان تلاحظون ان التوكن شيبا اينو في حال الصعود، حتى في ظل صار هناك في انهيارات سابقة للتوكن شيبا اينو. في ذلك الساعة انا اتوقع ممكن بتكون في مجموعة من الجماهير من الدوج ممكن يقومون عملية مقايضة مع توكن شيبا اينو. لاحظوا صار هناك في عملية مقايضة مع توكن شيبا اينو، في ذيك الساعة صار هناك في عملية حرق او الطريقة الثانية اللي عملية حرق 3%، وغير عملية الشراء والبيع عن طريق الماستر كارد او عن طريقة البيمنت او اونلاين بيمنت 3%. تلاحظ ان 6% في كل ترانزاكشن وفي كل عملية المقاضة. في ذيك الساعة احسبوا كم بتصير كمية الحرق. صار هناك في عملية تبادل او عملية مقاضة بكميات كبيرة جدا. صراحة انا اعتقد ان هذه بتصير هناك ضجة قوية جدا للتوكن شيبا اينو. اكيد بتكلم هناك بتصير هناك في اخبار عن هذا الموضوع في الايام القادمة باذن الله. طبعا هذا الان تكلمت عن الحرق الحرق الطريقة الثانية والحرق الطريقة والثالثة. طبعا هذا الخبر اللي هي قوية جدا هو ان لاحظوا ان الشيبا اينو انك انت ممكن تقدر تشتري الشيبا اينو عن طريق الاي تي ام. يعني الان كوين كلاود، طبعا كوين كلاود عندهم مقابل تقريبا 4000 كوين، 4000 من العملات الرقمية. هذا كوين كلاود عندهم مقارب 4000 من العملات الرقمية موزع الاي تي ام على مستوى امريكا. تلاحظون ان الان فاين بيتكوين اي تي ام قريب مني. هذا هو الاي تي ام. هذا الاي تي ام فيه مقابل تقريبا 4000 من العملات الرقمية متوزع على كل من الامريكا والبرازيل. يعني قدروا ان يقوم بتدشين التوكن شيبا اينو على الاي تي ام. يعني لاحظوا الكميات اللي بتصير هناك في عملية الشراء وعملية البيع للتوكن شيبا اينو. يعني صدقا هذا التوكن، صدقا هذا التوكن العجائب.
لاحظوا اي تي ام، يعني تخيل عندك ارباح وتبيع، يعني هذا الماشين، هذا الاي تي ام تقدر تقوم بعملية البيع او تقدر تقوم بعملية الشراء. طبعا هذا الان كل اخبار قوية جدا للتوكن شيبا اينو. طبعا اكيد بس هناك في مفاجآت اكثر لتوكن شيبا اينو، لان صراحة مثل ما قلت لكم ان المطورين تبع توكن شيبا اينو ما ليس همهم الفلوس او الثروة، كل ما همهم الان يبغون يعملون باي طريقة انهم يقومون بكسر او بسحق عملة الدوج كوين. طبعا ما اعرف ايش السبب فيه، لكن مع الايام تبان اكثر هذا الموضوع، ومع الايام اكيد بتصير هناك في اخبار وفي عجائب واشياء غير متوقعة من قبل التوكن شيبا اينو. وشكرا جزيلا.